الجلسات الإيمانية والرحمات الربانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. روى ابن القيم في زاد المعاد أن فضالة بن عمير رضي الله عنه هم أن يقتل النبي صلى الله عليه وسلم وهو يطوف بالكعبة، فدنا منه النبي صلى الله عليه وسلم فقال له: أفضالة؟ قال: نعم. قال: ماذا كنت تحدث به نفسك؟ قال: لا شيء، كنت أذكر الله. ضحك النبي صلى الله عليه وسلم ثم وضع يده على صدره فسكن قلبه. وكان فضالة يقول: والله ما رفع يده عن صدري حتى ما خلق الله شيئا أحب إلي منه. قال فضالة: فرجعت إلى أهلي فمررت بامرأة كنت أتحدث إليها قبل إسلامي وطوافي بالكعبة، أمسكت بثيابي ثم قالت لي: أي فضالة، هلم إلينا، هلم إلى حديثنا. فقلت لها: يا امرأة، يأبى الله عليك والإسلام. أيها الصائمون، دقائق معدودة كانت نقلة إيمانية وتحول كبير في حياة فضالة رضي الله عنه. قبل دقائق يطوف بالكعبة مشركا، ثم كان التحول الكبير في حياته التي لبس فيها ثوب الإيمان وخلع ثوب الكفر كله. دقائق معدودة كان يحادث امرأة يجلس معها يلاطفها، ثم كان التحول العجيب في حياته: أغلق أذنه، عف بصره، نطق بالعفة لسانه، ثم أرسل رسالة عاجلة: يا امرأة، يأبى الله عليك والإسلام. أيها الصائمون، حدود فاصلة في حياتهم، تحول كبير يلبس الواحد منهم ثياب الإيمان. إنهم جيل لم يكن القرآن وآياته عندهم حبيسة المصاحف والأحاديث حبيسة الصدور والمسانيد والصحاح، لكن كانت الأحاديث والآيات تنزل على سلوكهم، تسمو بأخلاقهم، تغير واقع حياتهم. ما إن يسمع أحدهم آية أو يسمع حديث إلا وتنصت أذناه وتدمع عينه وترسل رسالة عاجلة إلى القلب والعين، رسالة الهداية. فكانت حياتهم رضوان الله عليهم وفقا لما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة، أيها الصائمون، إن حياة فضالة رضي الله عنه تعد بدقائق معدودة. إن حياة فضالة رضي الله عنه تعد بدقائق معدودة، لكن مع هذا كله لم يسمع كثيرا من الآيات والأحاديث والمواعظ، بل كانت فترة لقائه بالنبي صلى الله عليه وسلم في ذلك المؤتمر الكبير لا تتعدى 10 دقائق. كم نسمع أيها الصائمون اليوم، وكم نرسل في بداية رمضان، كم نرسل بأيدينا المواعظ والمقاطع الإيمانية في الواتس ومواقع التواصل، ولم تغير فينا شيئا. وكأن ما نرسله للناس لا يخصنا ولا يخص أحدا منا، إنما نرسله للناس ليتعظوا ليغيروا سلوكهم، أما نحن فلا. أيها الصائمون، ما أكثر قضايانا في المحاكم: أخذ الحقوق، ابتزاز، معاكسات، هجر للصلوات، سماع ما يغضب الله، ومع هذا نسمع الآيات وكأنها لجيل غيرنا. يا ليتنا نسمع اليوم في أماكن الاختلاط، نسمع من شبابنا في الأسواق وفي غيرها تلك الكلمة الرائعة الجميلة، تلك الرسالة العاجلة، رسالة الهداية التي قالها فضالة للمرأة: يا امرأة، يأبى الله عليك والإسلام. نعم، يا امرأة، يأبى الله عليك والإسلام. الإسلام يا كرام ليس آيات تحفظ في صدور الحفاظ، ولا حديث ليست فقط تحفظ في المسانيد أو يحفظها أهل الوحيين، إنما الإسلام آيات، أحاديث تنزل على أرض الواقع فتغير الحياة وتهذب السلوك. قال الطبري رحمه الله: لما نزل المسلمون المدائن جمعوا الغنائم، أقبل رجل لا يعرف أحد بذهب كثير فأعطاه أميرهم فقال: هذا وجدته، فضمه إلى الغنائم. قال: هل أخذت منه شيئا؟ قال: لا والله ما أتيتكم لتحمدوني، ولكن أتيتكم في هذا المكان لعلمي أن الله يراني. نعم، لعلمي أن الله يراني. ثم أعطاهم الذهب فسألوا عنه فقالوا: عاصم ابن عبد قيس رحمه الله. أيها الأحبة، هذا ما نحتاجه في حياتنا اليوم، أن يكون القرآن، الآيات، الختمتان الثلاث ليست فقط ختمات، إنما تنزل كل آية وكل كلمة على واقعنا فتغيره. هذا ما يريده الله منا في رمضان،
هذا نعم ما يريده الله منا في رمضان. فإذا عرفنا المراد تغير المجتمع بأسره. تقبل الله منكم صيام. علما ننثر أدبا، نشعل همما نرفع حجبا، نبذل في دعوتنا السبابا، في أفياء رمضانية، في أفياء رمضانية.